السلام عليكم، صبحكم الله بالخير. اختناق النوم غالبا ما يصيب الناس اللي عندهم شخير اثناء الليل، او ان ازواجهم او زوجاتهم يقولون هذا الشخص قاعد يختنق بالليل، يقوم الصبح يلقى عنده صداع في النوم، عنده سمنه، مدخن، وهذه الاخطار هي اللي قاعده تسبب له هذه المشكله، فيصير عنده ارتخاء في الحلق. لابد اول شيء انه يشيل عوامل الخطر سواء كانت سمنه، تدخين، وبعدها يروح حق طبيب الانف والاذن حنجره يسوي له دراسه النوم ويشوف هل فعلا عنده اختناق ليلي، واحتمال يعطيه جهاز علشان يتنفس عدل، واحيانا ممكن يضطر للجراحه. في طريقه جميله جدا ممكن تكتشف فيها هل انت فعلا على خطر او لا. تقيس محيط الرقبه بالسنتيمتر، وايضا تشوف هل انت عندك شخير بالليل، هل الشخص اللي معاك قاعد يقول لك انك تختنق، او عندك الاثنين هذيلا، هل انت راعي ضغط او لا. فتحط هذه على الجدول الموجود وراح تشوف هل انت فعلا على خطر في المنطقه المظلله. اذا تركت هذا الموضوع من غير علاج راح يسبب لك ارتفاع بالضغط، راح يسبب لك مشاكل في القلب، واحيانا يؤدي الى جلطات في الدماغ.